من مطبخ صباح بصبح عليكم. النهاردة هنعمل مع بعض أحلى صينية بطاطس بالفراخ. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. معانا المقادير اهيت ظهر على الشاشة. هنبدأ بتتبيل الفراخ، ملح وفلفل وبهارات الفراخ، تتبلها كويس. هندعك البصلة في شوية بهارات برضو، ملح وفلفل وبهارات الفراخ، ندعكها كويس. نضرب الطماطم، نحط الفلفل، نجيب فلفل، نحط بقية التوابل بقى كلها، ضربناهم في الخلاط اهو. هناخدهم على البوتاجاز. طاسة على النار، حاطين معلقة سمنة ومعلقة زيت، نحط الفراخ عشان نشوحها تشويحة حلوة تاخد صدمة. مع التقليب بقى خد الوش التاني كده، اتحمرت من اليمتين اهيت. هننزل بمعلقة الصلصة، بعد كده نجيب عصير الطماطم، نقلبها ببعضها كويس. نرجع للبطاطس، نرصها على البصل بقى، ندعكها في البصل كويس. نحط بقية الفلفل اللي اتبقى مننا على وش البطاطس كده. دلوقتي زمان الفراخ غلت غلوتين حلوين. كده الفراخ اتسبكت اهيت. هنقلها على صينية البطاطس. دلوقتي هندخلها الفرن بقى على درجة حرارة 170. هتاخد 3/4 ساعة، النص الاولاني على 180 والربع ساعة اللي باقيين على 150. كده ما شاء الله الصينية طالعة جميلة. ولو عجبكم الفيديو يا حبايبي اعملوا لايك واشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد. شكرا.